عليكم اميراتي، كي راكم دايرين؟ وبغيت نعاود نقول لكم bonne fête ان شاء الله، كل سنة وانتم طيبين، والعقوبة العام الجاي ان شاء الله. واش ما تمنيتو واش ما بغيتو، ان شاء الله العام الجاي كل وحده فيكم تكون محققة الامنية نتاعها. وتحية لكل المراة العربية داخل بلادها ولا خارج بلادها. هذا bisou ليكم. اليوم انا راني دايرة la grève، كنتم دايرين نتوما ثاني la grève؟ ما جاني لا cadeau لا والو، درت la grève. ممنوع الطبخ، ممنوع الغسيل، ممنوع السياق، ممنوع غير نهار واحد برك. اما انتو والله هذا وين خرجت من الكوزينة. المهم البنات، انا جاية برك نعطيكم واحد المعلومة بمناسبة افتتاح الشركة تاع اختنا دي هي بوتي. اكيد ما كانش فيكم اللي ما يعرفش دي هي بوتي، راهي عندها قناة على اليوتيوب معروفة، انسانه بسيطة عفوية، بنت قليل زواليه. بغيت نقول لكم باللي راه طلقت المنتوج تاعها اللي تاع دي هي بوتي، مجموعة تاع كريمات للشعر للجسم زيوت. وراهي هضرت معايا شخصيا وقالت لي باللي زعما الكريمات والزيوت مستعملة بزاف من زيت اللوز، فيها زيوت رائعة. المهم انا راه غادي يوصلني المنتوج وغادي نوريه لكم. راهي بعثت لي المنتوج وانا متاكدة على حسب المعلومات اللي عطاتني والزيوت اللي مخلطين فيه وداك الشيء، يعني منه دارينه بالاعشاب وعربي و à l'européenne، يعني دايرين كريمات ملاح للجسم. نتمنى انكم تدخلوا لل site وتشوفوا راهي دارتو، اللي بغات تشري عن طريق انترنت. ال site تاعها هو www.dihiabeauty.com. دي هي بوتي، ديروا dihiabeauty.com، غادي تدخلوا لل site وتشوفوا المنتوجات كاملين وتشوفوا واش دارت، واللي عجبها ماذا بكم تشري تجرب وتهيأ لي بسعر يعني ماهوش غالي. ردوا عليا de toute façon يمكن يساعدكم الحال. وهي راهي دايرة هاد الخصومة 10%، قالت لك للمشتركين نتاع فطوم، قالت لك بمناسبة عيد المراة راني دايرة لكل مشتركة من محبين فطوم اللي تدخل ال site تاعي وتشتري من عندي المنتوج عندها 10% خصم. وانا البنات ما عندي حتى فايده، فهمتوا؟ تولوا تحسبون انا ما عندي، هي راهي في بلاد وانا في بلاد، يعني مجرد يعني كمحبة وخلاص. ونشكرك بزاف دي هي، merci beaucoup على هذه الثقة اللي طلبتي مني باش نطلب من المحبين ومن عميراتي باش يدخلوا لل site تاعك ويشوفوا ان شاء الله. البنات ما على بالي ما يردوليش على خاطري، ويدخلوا ويشوفوا المنتوج، وماذا بكم اذا شفتوا الاسعار مناسبة تشروه وتجربوه، واكيد بيكون مفعول ان شاء الله 100% وناجح. وبغيت نقول لك ربي يوفقك لي هي، و merci beaucoup اختي. وهكذاك حنونه، voilà هالاثبات تاع المراة العربية دي هي انسانه بسيطة قليله بنت زوالي المخلوقه، بدات من الصفر يعني، ويمكن راكم تعرفوها خير مني، صابرت وجاهدت حتى وصلت اللي هي بغاتو. هذا هي اللي عندها الارادة، واللي يبغي يخدم يخدم، ماشي شرط تكوني عندك شهادات جامعية متفوقه علميا وعايشة في دول اوروبية، لا لا، ها هي غير في الجزائر وربي كان معاها، خاطش نوات تنجح ونوات تخدم. الله يوفقك والتألق ان شاء الله الاخت دي هي، والى الامام. برافو عليك، ماشي شرط عليك الراجل ثاني الخدمة تعزك ثاني يجيبك يدير لك قيمة. هذه هي البنات والموت عليكم، ودائما عيد سعيد. وكي جاكم الميك اب تاع اليوم تاع عيد المراة مع فطام. شوفوا البنات، هذا ماشي noir، هذا bleu، هذاك ستيلو اللي وريته لكم، خرج ساعة خرج fort، سيته حتى اليوم باش سيته. voilà جاي bleu هو البنات، ما عندي ما نقول لكم top. وين يبان الايلاينر هذاك ال vrai زعما الكحل تاع انا عرفتو تطراسي هكا تم ينشف ويعطيك واحد اللمعة واعرة. وال fard à paupières راني دايرة على حسابه، شوفوا انا راني دايرة هاد la couleur. نبغي نشارك معكم كل شيء عجبني، انا عجبني قلت لها لكم، وكل واحد وذوقو les goûts les couleurs ça se discute pas. ودرت هاد اللون هذا راه vert غامق وفيه des paillettes. voilà شباب البنات، ها هو كما دارت ديك دنيا بطمئن انطلقي شباب. ودرت معاه في les coins، في le coin هنايا ما كانش عندي الوقت كنت وريت لكم كيما كيت. درت معاه هاد ال argent. عندي argent وحده شباب ما لقيتهش، ما فيش وراه، لعبوا به باينة، دارت به زاغا ماهيات كاع البوبيات. درت هاد ال argenté، درته هنا في ال début في القنت كاع، ومن بعد عاود درت فوق منه هذاك ال vert، كملت عليه بالشيته تاع مشيته بال pinceau هدايا بالغليظ، هاد ال pinceau الغليظ و c'est tout. ودرت bien sûr راني دايرة العدسات ومن زعما اليوم عيد المراة البنات. و fard à joues، درت هاد ال fard à joues البنات تاني اللي قلت لك اشياء بسيطة ولكن رائعة. هاد ال fard à joues تاني واعر، راه حطاه كيكو جديد abricot يهبل. déjà شوفوا ال box تاع les pinceaux و les masques كل اخرات فطوم. voilà نديرو هكا ياك، voilà couleur تاع ما كملت غير عينيا، قلت نكمل لكم حتى هاد. وال rouge à lèvres انا بغيت خيرت ندير هاد ال clair parce que عينيا راهم maquillés بزاف. شوفوا البنات nude شباب كيما انا، فمي الله يبارك كبير بزاف، يليق لها غير هاد les couleurs اللي درقوه، وفيه ريحه شابه تاني شريته من كيكو. voilà البنات هذه هي la journée. ودرت ال highlighter، نسيت درت ال highlighter هذا الموف هذا. voilà هذا نديره voilà نديره هنا. هذا راه فيه les couleurs البنات، انا عندي كاع les couleurs، عندي عندي هذا الموف، كاين كذا نوع تاني، كاين highlighter واحد اخر تاني عندي بهذا النوع كي تكوني ما كيش مقلقة زعما ما كيش. هذا doré، هذا تاني شباب شريتو تاني من كيكو، هذا تاني يعطيك لمعة، هذا تقدري ديري هكذا هنايا يعطيك هاد اللمعان في الانف في المنخار. و c'est tout يا البنات، هذا واش كاين. وهذا درت الصباح وبغيت نسيه. voilà درت deux couleurs، هذا تاع سيفورا voilà. ماذا بيكم كي تكونوا maquillés بزاف العينين شوارب ما ديرولهمش بزاف، وصح اللي عندها فمها خاتم بيني وبينكم ما عجبنيش، ولا خليه يفوتوا به la journée. المهم البنات هذه هي، وعاودت شي تمسكره اخرى قلت لك السنة قال لي ما نعطيكش كارطه دراهم داهم كاع كيكو. هذا هما البنات، ماشي غير هذه. ويلي يا ويلي كندور لكم الكاميرا غادي تهربوا. واش راح نقول لكم البنات، وهاي وحده اخرى تاني، هذه يجوا فيها هكا، يجوا فيها زوج. voilà هذه تاع les fards à paupières، ندير فيها les fards à paupières، وهذه ندير فيها les rouges à lèvres. voilà يجوا هكا، تجي هكذا شابه كي تغلق. voilà plus وشنو ثاني يا ماما، وهذه تاع يوميا تاع دائما وخليتها à côté. وهادو دايرة فيهم les pinceaux bien sûr، عندكم الستيلوات وداك الشيء و les masques اعزائي، les masques البنات. هذا تاع الفحم، هذا تاني تاع الفحم، هذا ديريه غير في النيف. هادو تاع ما ندريش تاعش، هذا تاع الرمان، تاع الفحم تاع الوجه تاني، تاع les fraises. هادي لوبيا خضرا ولا شتاهي؟ على باليش تاعش هاد الورقة هادي، والله ما عرفتها تاعش، نعناع ولا ما على باليش. وهذا تاع داك النهار تاع الصيفي اللي شريت به، شريته من اكسيون، استعملت بعضهم وبعضهم مازال ما استعملتهمش. bien sûr اميراتي، هذاك الحب تاعي السيروم هذاك اللي داويني. هادو شريتهم باش ندير فيهم les pinceaux البنات، راهم كاينين في اكسيون، تشريهم غير ب 1.50 يرفدوا الخير. Voilà، بلا ما نزيد نشوكيكم، شوفوا واحدة اخرى. قلت لكم ما بغاش يعطيني la carte هاد الخطره، قال لك لهم كاع كيكو، parce que هادي نهار ال solde. Non، هذا الشيء ما شريتوش في نهار واحد البنات، هذا كل خطره نشري، كل خطره نشري، وعلى بالي باللي ونستعمل الماكياج، y a pas de souci. Voilà، وشميعاتي دائما عند راسي. وهاد la boîte ثاني خديتها للعقل، درت فيها les boucles، parce que راهم les boucles كاع مزربعين. شوفوا هنا مناقيشي، ما عندي ما نوريكم. هذا ما كان البنات، نبغيكم نموت عليكم. وهذا بارفاني المفضل Hypnôse، انا كنبغيه كنبغيه، وليت كي المغاربه. Hypnôse Lancôme، هذه نموت عليها البنات، هذه ما نبدلهاش. كانت كاينه la bleue، دوكا راهي خرجت هذه. هذه واي، يا ريتكم حدا ويلي وقولوا لي طلعي تريكو، ها خليتوني نهيت. المهم البنات، نموت عليكم وتهلاو في رواحكم. وكي جاكم المكياج، كي جاكم ال look، بالك تامنوا بلي ما غاديش ندير العشاء، راني رايحة من هذا الفيديو مباشرة الى المطبخ. راني ناوية ندير لهم des pâtes بال viande hachée و salade، جخلوطه في جخلوطه. وحشتها لي ايمان اليوم، قالت لي دوك نجي نخرجوا وما جاتش. هذه هي، و bonne continuation دي هي عميرتي، و bon courage وبصحتك و félicitations، برافو عليك وبرافو على الفحلات. ويلا البنات، ها العبرة دوها من عندي، هي بدات من ال zéro، راهي متالقه وفاتحه شركة تاع انتاج produits cosmétiques. Bravo عليك حبيبتي. On va les filles، تهلاو في رواحكم ونطلع عليكم ان شاء الله في وقت واحد اخر.